Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors, on continue toujours la partie de la décroissance radioactive. اليوم إن شاء الله في la partie 5 غنهضروا على l'activité radioactive. Alors, il a خديت deux échantillons. Le premier échantillon fait les noyaux ديال Ra, par exemple. Donc, à l'instant t est égal à 0. Un nombre n0 ديال Ra وغناخد un deuxième échantillon ديال الكوبالت par exemple اللي فيه un nombre initial ديال les noyaux n0 à l'instant t est égal à 0. Donc شنو غيطرا à l'instant t est égal à 2 secondes par exemple, donc t est égal 1 seconde يعني ملي غدوز ثانية وحدة. دونك غطرا لا ديزانتيغراسيون ار ا غيتحول ل ار ان والكوبالت غيتحول لو فيغ. هادو هما لي ديزانتيغراسيون اللي غيكونوا عندنا. الوغ سيبوزون مثلا في لانستون تي تيغال 1 سكوند بقاو لينا 7 ديال لي نوايو. دونك هنا انيسيالمون كانوا عندنا 11 وبقاو لينا 7، يعني شحال ديزانتيغرا؟ ديزانتيغراو 4. دونك هنا لو نومبر دو ديزانتيغراسيون اللي عندنا غيكون هو 4 ديال لي ديزانتيغراسيون. متفقين؟ الوغ بالنسبه للكوبالت مثلا سيبوزون ملي غدوز ثانيه وحده غيشيطوا لينا دونك شاطوا لينا 9 و انيسيالمون عندنا 11، يعني شحال ديزانتيغرا؟ ديزانتيغراو 2، دونك 2 ديال لي ديزانتيغراسيون. دونك هنا شنو تنلاحظوا بلي ار ا تيديزانتيغرا اكثر من الكوبالت، يعني هاد لي شانتيون ديال ار ا الي اكتيف وهذا نقدروا نقولوا عليه باسيف اونتر غيومي. دونك هنا تنهضروا على لاكتيفيتي ديال دو زيشانتيون. الوغ اشنو تنقصدوا بالاكتيفيتي؟ هو لو نومبر دو ديزانتيغراسيون اللي تيطرا في لو طون. دونك تنرمزوا ليها ب ا دو تي، وهي باش نعرفوا واش لي شانتيون اكتيف بزاف ولا غا شويه. الوغ كيفاش غنحسبوا هاد ا؟ الوغ باغ ديفينيسيون ا دو تي اشنو تتساوي؟ قلنا لو نومبر دو ديزانتيغراسيون باغ لو طون، يعني موان علاش؟ حيت تيتناقصوا مع الوقت لا ديريفي ديال ان دو تي على دي تي. الوغ واش عقلتوا على ان دو تي؟ دونك لو نومبر دو نوايو non désintégrés. Alors, on a dit dans la vidéo précédente, la loi de décroissance radioactive. Donc, par définition, l'activité d'un échantillon, ou la dérivée, moins la dérivée de n de t par rapport au temps. Alors, bien sûr, la dérivée en physique est d sur dt. Et le temps, il varie. Mais avant de dire la dérivée en physique, ما فيها بس نمشيو نديرو un rappel. واحد لا بروبريتي غتنفعنا par la suite اللي هي لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال. alors l'exponentielle c'est une fonction. الا عطيتكم مثلا ليكسبونونسيال في الماط ديال ax، شنو هي لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون؟ تو سامبلومون راه ما كاين ما سهل منها. دونك شنو تدير؟ تاخذ هاد لو تيرم اللي كاين لداخل ديال ليكسبونونسيال تتخرجوا على برا. دونك ax تتخرجوا على برا وتدير لي لا ديريفي، ومن بعد تضرب ليكسبونونسيال ديال ax. دونك راه ساهله لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال. فيزيكمون لا ديريفي عندنا هي دي سور دي تي ديال اش؟ ديال مثلا ليكسبونونسيال موان لاندا تي. شنو غتساوي؟ شنو قلنا؟ دونك غنخرجوا هاد لو تيرم اللي كاين لداخل ديال ليكسبونونسيال غنديروا ليه لا ديريفي بحال الماط، غير لا ديريفي بالنسبه لينا هي دي سور دي تي ديال موان لاندا فوا تي. ها هي درنا لا ديريفي وغنضربوا في نفسه. دونك ليكسبونونسيال ديال موان لاندا تي. متفقين؟ الوغ اشنا هي لا ديريفي ديال موان لاندا فوا تي؟ راه لاندا سي اون كونستونت. مازال قلت لكم باغ لا سويت غنعرفوا شنو تتعني لاندا. دونك لاندا وهاد الموان نقدر نخرجهم على برا حيت عندي مولتيبليكاسيون. دونك موان لاندا غتخرج على برا، وشنو غيبقى ليا؟ لا ديريفي
ديال دي تي سور دي تي. دونك اللي هي واحد راه بحال اللي معط مثلا تديروا هذه تخرجوا على برا تديروا لا ديريفي ديال اكس اللي هي واحد. متفقين؟ دونك هنا غتبقى عندنا موال لاندا ليكسبونونسيال موال لاندا تي. دونك هذه هي لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال ديال موال لاندا تي. دونك عقلوا عليها حيت غنخدموا بها باغ لا سويت. دونك لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون راه هي هادي. متفقين؟ الوغ جيسبيغ تفهموها في المات. الوغ نرجعو نديرو لا ديريفي. اشنو تنعرفو؟ دابخي لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف ان دو تي شنو تتساوي؟ هي ان زيرو ليكسبونونسيال موال لاندا تي. وهادي غنحاولو نديرو لا ديريفي باش نحسبو ا دو تي. دونك ا دو تي شنو تتساوي؟ هي موان هاد الموان اللي كاين هنا لا ديريفي بارابور او طون ديال ان دو تي اللي هي ان زيرو ليكسبونونسيال موال لاندا تي. متفقين؟ الوغ من بعد شنو غندير؟ ان زيرو هنا راه سيت اون كونستونت غنخرجها على برا ومن بعد نديرو لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال. دونك موان ان زيرو لا ديريفي بارابور او طون ديال ليكسبونونسيال موال لاندا تي. متفقين؟ الوغ ديجا راه حسبنا لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال. ها هي اللي عنده مشكل يمشي يعاودها ورقه وستيلو غتلصق ليه في الدماغ. ديريكتومون هي موال لاندا فوا ليكسبونونسيال ديال موال لاندا تي. دونك هنا موان ان زيرو ولا ديريفي ديال هادي راه هي موان فوا موال لاندا ليكسبونونسيال موال لاندا تي. دونك احنا درنا لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال. الوغ هاد الموان غتمشي مع الموان شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا لاندا فوا ان زيرو. لاندا فوا ان زيرو فوا ليكسبونونسيال موال لاندا تي. دونك هادي هي ا دو تي. ولكن راه مازال ما ساليناش. دونك بعدا راه مزيان ملي وصلنا لهنا سون اوكان بروبليم. الوغ غتعاودوها ورقه وستيلو باش تلصق لكم في الدماغ. الوغ مازال ما كملناش. دونك هذه هي ليكسبرسيون ديال ا دو تي. اون فا سامبليفي هاد ليكسبرسيون. اشنو قالوا؟ الوغ باغ ديفينيسيون هاد لاندا فوا ان زيرو هي اللي تنسميوها لاكتيفيتي في لانستون تي تيغال ا زيرو. دونك ا لانستون تي تيغال ا زيرو لاكتيفيتي ا زيرو هي لاندا فوا ان زيرو. دونك تو سامبلومون هاد لاندا فوا ان زيرو غنعوضها ب ا زيرو. دونك شنو غيولي عندي؟ غتولي عندي ليكسبرسيون ديال ا دو تي هي ا زيرو. دونك لاندا فوا ان زيرو هي ا زيرو ليكسبونونسيال موال لاندا تي. الوغ فاش فكراتكم هاد ليكسبرسيون؟ دونك فكراتنا في ليكسبرسيون ديال لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف. دونك لاكتيفيتي حتى هي راه نقدروا نكتبوها بهاد لا فورم هادي. دونك راه ساهل خصكم غا تحفظوا لا لوا ديكرواسونس راديو اكتيف وعوض ان دو تي غديروا ا دو تي وعوض ان زيرو غديروا ا زيرو وهاد ليكسبونونسيال راه تيبقى. دونك هذه هي ليكسبرسيون ديال دونك لاكتيفيتي ديال ان اشانتيون. الوغ ما تنساوش هاد لا فورمول حتى هي ديال ا زيرو. دونك ا زيرو راه هي لاندا فوا ان زيرو وإلا قال لك ا دو تي راه نقدروا نكتبوا حتى لاندا فوا ان دو تي. عقلوا الله يرضي عليكم على هاد لي زيكسبرسيون. هادي لا لوا ديال لاكتيفيتي وبالنسبه لهادو ليكسبرسيون ديال لاكتيفيتي في لانستون تي تيغال ا زيرو وفي واحد لانستون ا دو تي. الوغ بالنسبه لونيتي ديال لاكتيفيتي إلا رديتو معايا البال هو لو نومبر دو ديزانتيغراسيون في لو طون. الوغ باغ ديفينيسيون كاينه واحد لونيتي ديال ا اللي هي البيكريل. اشنو تتعني البيكريل؟ دونك البيكريل هي لونيتي ديال ا دو تي لاكتيفيتي هي اون ديزانتيغراسيون باغ سكوند. متفقين؟ دونك تو سامبلومون بحال هنا مثلا في هذا ليكزومبل عندنا 4 ديال لي ديزانتيغراسيون في اون سكوند. دونك هنا غنهضروا على 4 بيكريل. دونك هنا تتساوي 4 بيكريل. بحال هنا مثلا 2 بيكريل. دونك est égal 2 بيكريل حيت عندنا 2 ديزانتيغراسيون باغ سكوند. متفقين؟ دونك هادشي اللي عندنا في لاكتيفيتي راديو اكتيف.